السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في حلقة جديدة بالنسبة لاستعداد الامتحان الوطني. إذا اليوم غادي نشوفوا غادي نكملوا الخدمة ديالنا وغادي نخدموا لي الوسطيستيك وغادي نخدموا واحد ليكزامان اللي هو فيه شي حوايج جداد، دي نوسيون جداد، خصوصا اننا نخدموا لا كارت فاكتوريال او الخريطة العاملية اللي فيها 3 جهات. إذا علاش نحاول حتى صحاب العربية يستافدوا معنا من هذا الفيديو هذا. دونك كنتي بيوف ولا ناسيونال غير خليك وتفرج معايا في هذا الفيديو هذا حتى تستافد من بزاف ديال الحوايج. تري بيان. دونك اول حاجة هاد ليكزامان ضروري انك تكون شفتي الكور، والكور راه حطيتو لكم في الفيديو اللي من قبل، يعني خليت لكم الوقت انكم تشوفوا دوك الفيديوهات ديال الوسطيستيك، وغادي نعاود نحطهم لكم في اللين ديسكريبسيون كيفاش تفرق ما بين انديبوندون وليي الى اخره، متفقين مستقلتين ومرتبطتين. بالنسبه لهاد ليكزامان هذا هو ليكزامان ديال 2018، ليكزامان ديال 2018 اس في تي نورمال، سيسيون نورمال للوسطيستيك. خاصكم ضروري انكم تخدموا بوحدكم، خدموا بوحدك اصاحبي، خاصك تخدموا بوحدك عاد باش تفرج. راه ما يمكنش انك تكون كتسنى الاجوبه، لو كنتي غير كتسنى الاجوبه ما غاتستافدش. فهمني اش بغيت نقول لك، خاصك ضروري انك تحاول، حاول واخا يكون عندك كله خاطئ. علاش غتستافد؟ لا الا غتستافد غير الله يرضي عليك، ضروري انك تخدموا راسك ودير واحد شويه ديال ليفور. دونك عطاونا البروميي كروازمون، التزاوج الاول بروميي كروازمون. غادي ندرسوا لا دغوزوفيل ذباب الخل، وقال على واحد لانفورماسيون الله يرضي عليك بان الدغوزوفيل عنده 2 زاني كالاويد 8 كروموزوم 8 ديال السيبريات، عقد على ربما يحطوها لك في ليكزامان ناسيونال. دونك عندنا دي زيل لونغ، اجنحه طويله، ايزيو روج، هذا البارون 1. البارون 1 شنو عنده؟ دوزيام بارون عنده دي زيل فيستيجيال، اجنحه منحنيه وعيون بنيه، دي زيو بران. La génération, la première génération obtenue est composée de 100% sauvage. Sauvage هو هذا سوفاج هذا ميوتون، متفقين؟ يعني سوفاج هو لوريجينال. خرج 100% des ailes longues et rouges. La première question c'est que déduisez-vous d'après le premier croisement. شنو هما لي زانفورماسيون اللي عرفتيهم ونقدر نقول لك يا اما كو déduisez-vous ولا لو مود دو ترانسميسيون. دونك شنو غادي تقول لهم؟ cas de débridisme، هذا هو الريبونس. le cas de débridisme étude de la transmission de 2 caractères héréditaires, la couleur des yeux et la forme des ailes. متفقين؟ الدوزيام تيغي عفوا نترجم باش تصحاب العربي يستافدوا معنا. حالة هجونة ثنائية نظرا لدراسة انتقال صفتين اللي هما لون العيون وشكل الأجنحة، متفقين؟ دونك عندنا F1 est homogène، F1 est homogène. Donc les parents sont de race pure. Vérification de la première loi de Mendel. F1 خرجتنا 100% est longue et rouge، donc يتسمى homogène. F1 متجانس، الخلف F1 متجانس يعني homogène. Donc les parents sont de race pure، الابوين من سلاله نقيه وتحقق القانون الاول لماندل. هادشي درنا هنا. بقى لنا دابا شكون اللي دومينون شكون اللي ريسيسيف، نشوفوا هاد القضيه شكون اللي هو السائد شكون هو المتنحي. دونك عندنا لونغ، ها هو اللونغ غلب الفيستيجيال. دونك شوف معايا الله يرضي عليك. دونك هي عندنا هنا لونغ هي هادي. دونك هذا دومينون هذا ريسيسيف، هذا سائد هذا متنحي صافي. وهذا زيو روج، ها هنا روج، وهذا حتى هو ريسيسيف. نقدر نسمي هذا دوبل ريسيسيف، دوبل ريسيسيف، ثنائي تنحي، دوبل ريسيسيف ثنائي التنحي، متفقين؟ تري بيان الشباب. دونك هذا هو هادشي اللي عرفنا. غنجيو نكتبوه هنا. دونك F1 ressemble à l'un des parents. F1 يشبه أحد الآباء. F1 ressemble à l'un des parents. Donc cas de dominance absolue، حالة السيادة تامة. غنقول لا لي لون اي دومينون غنعطيو غرون تيل، الحليل الطويل السائد غنعطيه غرون تيل بارابور à l'allèle responsable des ailes vestigiales petit l. إذا l'allèle اللي هو دومينون غادي نعطيه لتر ماجيسكول، وعطاوني لي سامبول. لي سامبول اللي عطاوني قالك بالنسبة لا لونغور استعمل غرون تيل او بوتي تيل، وبالنسبة لا كولور غرون تير او بوتي تير، وحدة في هاد الجوج صافي. إذا غنقول الحليل المسؤول عن أجنحة طويلة سائد أمام الحليل المسؤول عن أجنحة أتالية بوتي تيل. بالنسبة لاليل ريسبونسابل دي زيو روج اي دومينون غرون تير، يعني الحليل المسؤول عن عيون حمراء سائد أمام الحليل المسؤول عن أجنحة باردون، الحليل المسؤول عن عيون كيفاش دايرين عيون بنية بوتي تير. L'allèle responsable des yeux rouges est dominant par rapport à l'allèle brun, الحليل البني petit r. سالينا لا بروميير كيسيون.
يا اما غيقول لك عطيني لو مود دو ترانسميسيون كيفاش كتنتقل الصفه، ولا غيقول لك عطيني كو ديدويزيفو دابري لو بروميي كروزمون. مزيان، دابا غندوزو للدوزيام كروزمون. دوزيام كروزمون شنو هو الهدف منه؟ دوزيام كروزمون هو باك كروس، تزاوج راجع. باك كروس، علاش باك كروس؟ ما بين اف 1 زوجنا اف 1 اي لان دي بارون ريسيسيف، هو هذا. زوجنا اف 1، ها هو زوجنا اف 1 مع احد الاباء، زوجنا اف 1 مع احد الاباء اف 1 افيك لان دي بارون. شنو عطاني؟ عطاني 4 فينوتيب، متفقين؟ اذا هذا الشباب، هاد لي دو هادو، شوف معايا، لونغ روج طويله حمراء، هذا تي بي مظهر ابوي تي بي. فيستيجيال بغان حتى هو مظهر ابوي تي بي. هاد لونغ بغان ما سمعنا بها من قبل، عمرها كانت، هذه جديده، مظهر جديد عمرو كان من قبل، دونك كنسميه تي ار، مظهر جديد. ميم شوز بوغ فيستيجيال روج حتى هو تي ار. دونك شنو قلت لك اخويا؟ الا كانت عندك جوج تي بي كبر من جوج تي ار راه اوتوماتيكمون ليي. الا كانوا عندك مظهرين ديال الاباء كبر من جديد التركيب، يعني نيشان مرتبطتين ليي. صافي. اش كندير؟ كنجي كنقول ليه لو دوزيام كروزمون ولا لو كروزمون دو اي ان باك كروس. كاين بعض الاساتذه كيسميوه تيست كروس، يعني اما كنسميوه باك كروس ولا تيست كروس، بحال بالنسبه للديبغيديزم قلتي تيست كروس باك كروس ما كاينش مشكل عادي، يعني كنرجعوا لهم كنتيستيو باش واخا كاين واحد الفرق ما بين تيست كروس والباك كروس، خاصك تعرفوا، تنهضروا عليه في شي فيديو ان شاء الله. مزيان، شوف معايا الله يرضي عليك، غتحسب روج لونغ. شنو هي روج؟ روج هي كغون تير، كندير الفيرغول بور سيباري لي دو كاركتير. كغون تير كغون تيل، كغون تير كغون تيل شكون هي 716، ها هي، وكنقسمها على الطوطال وكنضرب في 100 وكنحط البورسونتاج ديالها. غير للتذكير، راه خدمت معكم في واحد اللايف المونوبغيديزم جان ليطال، خاصكم ضروري تكون شفتيه. كنعاود نفس الحاجه، بغان فيستيجيال. اذا بغان هي بوتيتير، فيستيجيال هي بوتيتير، هذه غرونتير غرونتير. صافي، ها هي كنحط الرقم ديالها وكنحسب الى اخره. هادو كنسميهم بالتي بي، متفقين؟ هذا بالنسبه لبغان سي بوتيتير، البني بوتيتير، واللونغ غرونتيل. بوتيتير غرونتيل ها هي 296 المجموع في 100، وهذه ها هي غوج فيستيجيال. كنجمعهم كنحسب، كنقول بان هادو هما تي ار، هادو هما تي بي، متفقين؟ وكنجمع تي ار. علاش كنجمع تي ار؟ تي ار غنقدر نخدم بها في لاكارت فاكتوريال في الخريطه العامليه. مزيان. اذا شنو عندنا هنا؟ عندنا الله يرضي عليك، عندنا جوج تي بي كبر من جوج تي ار، دونك لي دو جين سون ليي ليزون بارسيال، حيت كاينه ليزون ابسولي و ليزون بارسيال، ارتباط نسبي وارتباط مطلق. في الارتباط المطلق ما غيخرجوش هاد الجوج، غيخرجوا غير هادو، غير تي بي. صافي. اذا علاش عندنا تي ار في الاصل؟ علاش بانت تي ار؟ علاش بانت تي ار كما قلت لكم في الفيديو ديال الميوز ديال الانقسام الاختزالي؟ حيت كاين ديغولمون دو كروسينغ اوفر، وقع الكروسينغ اوفر او البغاساج انترا كروموزوميك. فيما يكون تي بي كبر من تي ار كاين هذا الفينومين هذا. مزيان. ونقدر نخلي لكم نرد عليكم واحد ليكزامان تا هو تخدموه ديال 2017، تا هو تلقاو في لين ديسكريبسيون غتستافدوا منه، وحتى هو مزيان وخصوصا فيه الشيمه. دونك شنو كندير؟ كنقول بان تي بي كبر من تي ار، دونك لي دو جين سون ليي. دابا غادي ندوزو الكيسيون هادي 2 ا، هادي 2 ا قال لك بين بانهما ليي. دابا غادي ندوزو ل 2 بي. 2 بي طلب منك لانتربريتاسيون كروموزوميك، ولكن ديال من؟ ديال الدوزيام كروازمون. اذا الدوزيام كروازمون شنو عندي؟ غادي نحط نيشان، عندنا لي بارون الابوين، لي فينوتيب المظهر الخارجي، لي جينوتيب النمط الوراثي، والامشاج لي غاميت ان. غادي نحط لي بارون، عندي فيميل من اف 1، هادشي اللي قالوا لي هنا، مع مال دوبل ريسيسيف، هذا كيتسمى دوبل ريسيسيف ثنائي التنحي، تقدر نديرها. صافي. غادي نحط اف 1 كيفاش داير؟ لونغ روج، ها هو لونغ روج، ها هي روج لونغ. صافي. مع الدوبل ريسيسيف اللي هو بغان بني فيستيجيال. لي دو جين سون ليي، هما مرتبطين. غنوصيك على واحد القضيه، ديما الدوبل ريسيسيف بيور، ديما الريسيسيف بيور، ديما الريسيسيف بيور. ما تناقشوش في هاد القضيه الله يرضي عليك. الريسيسيف ديما عنده لي ميم زالير، يعني عندك هنا بوتيتير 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 بوتيتير، ما تناقشوش عليها. اف 1 رد معاه البال، اف 1 كيكون ابغيد. كيفاش ابغيد؟ يعني هاجين، اف 1 هاجين ابغيد، عنده ميلونج. علاش؟ هذا راه خدا الغوج من عند هذا الاب،
يعني خدا ار من عند هاد الاب وخدا بوتيت ار من عند هاد الاب هذا، وبانت عنده غران ار، ولكن هو راه عنده غران ار بوتيت ار، بمعنى اف 1 كيكون ابريد، كيكون هجين. يعني هنا عندي غران ار غندير غران ار بوتيت ار، وهنا عندي غران ار غندير غران ار بوتيت ار. علاش؟ حيت هادي خداها من عند هاد البارون، وهادي خداها من عند هاد البارون هذا راه عطى لولدو، عطاه غران ار وعطاه هذا عطاه بوتيت ار وتلاقاو هنا. رد البال مع اف 1 الله يرضي عليك، راه ديما ابريد، رد معاه البال فهاد لي كا ديال اللي دون مانيير بارسيل، رد معاه البال راه كيكون ابريد. حتى في لانديبوندون كترد البال مع الاف 1 الله يرضي عليك، ما تصيدش مزيان. دابا غنجيو لي غاميت. هذا شحال من غاميت غيعطي؟ هذا هو اللي كيتحكم، اف 1 هو اللي كيتحكم في هذوك لي فينوتيب اللي كنلقاو. الا لقينا 4 هذا كيعطي 4، يعطينا 4 صافي مزيان. اذا غيعطينا غران ار ها هي غران ار عطينا غران ار بوتيت ار، ولكن غيعطيني التي ار، هو اللي غيعطيني التي ار. علاش بانو التي ار؟ حيت وقع الكروسينغ اوفر. شنو الكروسينغ اوفر؟ هو كتبدل غران ار ما تبقاش معاها غران ار غتاخد بوتيت ار، ها هي غران ار بوتيت ار غران ار. اذا شنو هما الاحتمالات ديال الامشاج؟ غران ار غران ار بوتيت ار غران ار بوتيت ار غران ار. صافي. يعني ما عندهمش الميم بورسونتاج، علاش؟ الا كانوا ليي، هذا هو التخوازيام لوا دو مانديل، الا كانوا لي جين ليي ما كيكونش عندهم ميم بورسونتاج. كتجي شنو كدير؟ كتجيك نسبه لغران ار راك ديجا حسبتيها، ها هي كتعطيها هاد البورسونتاج كتحطو هنا. عقل الا كانوا ليي، اما الا كانوا انديبوندون ايكوي بروبابل، عندهم نفس النسبه ديال الامشاج الا كانوا انديبوندون، ما كاينش مشكل. الا كانوا مستقلين ما كاينش مشكل، عطيهم الميم بورسونتاج. بوتيت ار 35.36 ها هي، وكنكمل هادو كنحطهم هنا صافي. بوتيت ار غران ار ها هي 15 والاخرى 12. كنجي كندير شبكه تزاوج لي شيكي دو كروازمون، كنحط هاد 4 ديال الامشاج كنحطهم هنا، هاد المشيت كنحطو هنا، وكندير الفيكونداسيون ديالي، كنلاقي هذا مع هذا، هذا مع هذا الى اخره. وديما هذا هو اللي كيبان، سمحوا لي، ديما هذا هو اللي كيبان، هذا هو اللي كيبان في هاد الكا هادي، ها هو اللي كيبان. مزيان، تري بيان. وهاد الكا كتحط بزاف الله يرضي عليكم. صافي، اي بورسونتاج ضربتو في 100 بحال كنضربو في واحد بحال نفسو، كنضرب هذا في هذا باش كنلقى هذا. دونك بحال هاد البورسونتاج كيبقى يتعاود هنا، هذا عاوتاني في هذا غيعطيني هذا الى اخره. عادي جدا، ما تقلقش، كلشي زوين صافي. مزيان الشباب. دونك نكملوا الله يرضي عليكم، نكملوا دابا. غادي ندوزو باش ناخذ لي دوني ديال ليكزارسيس، دابا غادي ندخلوا تروازيام كيسيون. هنا خاصك تركز معايا مزيان، وبغيك تركز معايا مزيان، غنحيدو هادشي تري بيان. دونك تصنت ليا مزيان الله يرضي عليك، تصنت ليا شنو قال troisième croisement réalisé entre des femelles doubles hétérozygotes au corps clair et yeux rouges. ركز معايا دابا. هنا قالك غادي نديرو واحد troisième يعني التزاوج الثالث. troisième croisement مالو؟ ما بين فمال double hétérozygote، double hétérozygote. شنو دوبل hétérozygote؟ يعني دوبل ابغيد، يعني بحال هذا كيتسمى دوبل hétérozygote. ها هو دوبل hétérozygote، يعني عنده لا لي دومينو لا لي ريسيسيف. ملي كتسمع hétérozygote يعني عنده الدومينو وعنده الريسيسيف. باغ اكزومبل الا كانت عندي في الكا ديال دومينونس ابسولو صافي، المهم عنده دو زاليل، عنده جوج الانواع. مزيان واخا سيدي. مالو هذا دوبل ريسيسيف عنده كور كلير و زيو روج. انا بغي نوصل لهادشي، اللي كاتب لكم هنا، ها هو بغي نوصل ليه باش تفهموا. دونك عندنا دوبل هيتيروزيغوت مالها، دونك كور كلير et yeux rouges.
مالها؟ درنا لا كروازمون مع من؟ درنا لا كروازمون مع زيو بغان و كور نوار. مال بكور نوار اي زيو بغان. كيفاش خرجوا؟ خرجوا اسيدي، خرجوا عطاك اسيدي تي ار، راه قالها لك، قلت له انا واش لقينا؟ سو كروازمون ا دوني 7,51 d'individus à phénotype recombiné. عطانا الريكومبيني 7.51%. صافي هادشي اللي قال لك. وجا في التروازيام كيسيون en vous basant sur les résultats du deuxième croisement. le résultat ديال الدوزيام كروازمون هذا و التروازيام كروازمون هذا سامبليا réaliser les deux cartes factorielles possibles qui représentent la localisation relative des trois gènes. غتصاوب لي واحد لا كارت فاكتوريال اللي فيها 3 جين. شنو هي بعدا اون كارت فاكتوريال؟ غادي نشوفو ديال 3 جين. شنو اون كارت فاكتوريال؟ لا كارت فاكتوريال بريزونت لا ديستانس اونتر لي جين، المسافه بين المورثات اونتر لي جين. بغيت نعرف لا ديستانس. لا كارت فاكتوريال كتحط في كا وحده، في ان سول كا. شنو هي الليزون بارسيال. بمعنى نجي نقول لك هنا هادو ليي عطيني اخويا لا كارت فاكتوريال ديالهم. صاوب لي لا كارت فاكتوريال. غتجي لا كارت فاكتوريال الاستاذ. شنو غادي ندير؟ غنمشي للتي ار، كنجيبها من التي ار، غنجي لهنا غادي نقول لك شوف هذا دوزيام كروازمون. لا كارت هادي هي لا كارت. غتحط لي لي جين اللي كندرس لا كولور دي زيو اي لا لونغور دي زيل. يعني كندرس لا كولور دي زيو ها لي زاليل ديالها اي لا لونغور دي زيل. شنو هي لا ديستانس؟ غير داك كتكتب هذا الرقم ديال التاخ كتكتبو 27 لا ديستانس سي 27.35 باردون 27.35. غير داك البورسونتاج شنو كردو سنتيموغان. صافي مزيان. هادي هي لا ديستانس. دابا هاد لا ديستانس هادي هي لا ديستانس اونتر لا كولور دي زيو اي لا فورم دي زيل. تري بيان. troisième croisement كتمشي عاوتاني كتحط تي ار بحال هكا. شحال لا ديستانس؟ هي 7.51 سنتيموغان. ولكن هاد الكروازمون شنو كيدرس لا ديستانس ما بين لا كولور دي زيو اي لا كولور دو كور. عندك صفه جديده هي لا كولور دو كور اللي اول مره غندرسوها. دابا شكون الدومينو شكون الريسيسيف؟ ركز معايا. مادام ان هذا عطاك التي ار، الكروازمون اللي كيعطيك التي ار هو الباك كروس. هو الباك كروس. وشنو هو الباك كروس؟ هو كدير كروازمون اونتر واحد لانديفيدو دومينو وواحد لانديفيدو ريسيسيف. بويسكو هذا دوبل ايتيروزيغوت. اي واحد دوبل ايتيروزيغوت فهو دومينون بوغ لي دو كاركتير. بحال دابا هنا هادي دومينو وهذا دومينو، يعني دوبل ايتيروزيغوت. كون درت لك بحال هكا، واش غيكون دوبل ايتيروزيغوت؟ لا، ما يكونش دوبل ايتيروزيغوت. غيكون ايتيروزيغوت بوغ ان سول كاركتير غير بالنسبه لهذا، وهذا لا. اذا ملي كيقول لك دوبل ايتيروزيغوت شنو قصد بها؟ قصد بها تو سامبلومون بانهما بحال هكا وما عندوش لي ميم زاليل. يعني عنده لي زاليل دومينو. عقل ليتيروزيغوت هو اللي عنده لي زاليل دومينو، يعني عنده الدومينو الريسيسيف. فهاد لوكا اذا شنو عندنا روج، عندنا كلير او نوار. اذا شكون اللي دومينو هو اللي كاين هنا، هو اللي كاين عند دوبل ايتيروزيغوت. دونك الكلير دومينو. وعطاوني لي سامبول لتحت، قال لك استعمل غرانتين اي بوتيتين بوغ لا كولور دو كور. دونك غادي ندير هنا غرانتين بوتيتين. وشنو غتكون هنا؟ غران ار بوتيتين. علاش؟ حيت حنا كنعرفوا بان الغوج شنو عطينا في ليكزارسيس هو غران ار، والبغان شنو عطيناه بوتي ار. دونك هذا بوتي ار. صافي. اذا هنا غيكون عندنا عاوتاني بوتي ار. علاش؟ حيت ديما الباك كروس كندير كروازمون ما بين ايتيروزيغوت وما بين ريسيسيف. اذا مادام هذا دوبل ايتيروزيغوت الاخر غيكون دوبل ريسيسيف. بحال في هاد لوكا هادي، هذا دوبل ريسيسيف وهذا دوبل ايتيروزيغوت بحالو، غير عاودناه في صفات اخرين. اذا الله يرضي عليك الا حسيت بان هاد البارتي مازال ما ضبطتيهاش مزيان، وقف الفيديو هنا وحاول تعاود هاد البارتي اللي قلت
راه غادي يبان لك كثر. صافي مزيان. دونك لا ديستونس بيناتهم هي شحال؟ لا ديستونس ما بين شكون وشكون؟ ما بين ار و ان هي اللي عندي. كندرس ار و ان، كندرس ار و ان، كندير هنا غران ار بوتيت ار غران ان بوتيت ار. دابا انا عندي هاد لي دو كارت ديال الدوزيام وديال التروازيام. قالك صوب ليا وحده، غير وحده فيها ثلاثه، وحده ومثل فيها ثلاثه. صافي اش كندير؟ كنمشي كنحط ديستونس الكبيره، كنحط اكبر ديستونس. شكون اللي اكبر ديستونس؟ هي اللي كاينه ما بين ار و ال. لا ديستونس اللي كاينه ما بين ار و ال كنمشي كنحطها ما بين ار و ال. ها هي كنحط اكبر ديستونس، ها هي راه اونكادري عليكم هنا، ها هي راه اكبر ديستونس ما بين ار و ال. ديك الديستونس الصغيره، ديك الديستونس الصغيره شكون هي 7.51 سنتيمورغان. هذيك الديستونس الصغيره اللي كاينه ما بين ار و ان، مره كنديرها، مره كندير ار و ان على اليمين، مره كنعاودها على اليسار. غنعاود لير ديالك. اش كندير؟ شوف كنحط ديستونس الكبيره، كنحط ديستونس الكبيره. ها هي نحيد هادي كاع منها باش ما تدوخكمش، حيدوها سيدي. ها هي كنحيدها، كنحط ديستونس الكبيره. ديستونس صغيره اللي باديه من ار، اللي باديه من ار، ها هي باديه من ار، مره كنحطها على اليمين، مره كنحطها على اليسار، مره كنحطها هنا على اليمين، مره كنحطها على اليسار، مره كنحطها على اليمين، مره على اليسار. هادو هما لي دو بوسيبيليتي. هاد البوسيبيليتي نيميرو 1، هاد دوزيام بوسيبيليتي. هادشي اللي كاين، هادشي اللي كاين. الله يرضي عليك عقل على هاد القضيه هادي. الا عطاوك كارت فاكتوريال ديال 3 ما تخلع ما والو. حط هذيك لي كارت فاكتوريال، حطهم قدامك. حط الاولى اللي كدرس فيها واحد جوج ديال لي كاركتير، وحط الثانيه ياك كتمشي كترسم ديستونس الكبيره، ديستونس صغيره، مره على اليمين مره على اليسار. صافي وكنكمل. دابا شنو غادي ندير؟ غادي نشوف السؤال اللي من وراه. لا كيسيون سويفونت. لا كيسيون سويفونت، لا كيسيون سويفونت شنو قال لك سيدي؟ قال لك بروبوزي ان كروازمون. فيما يقول لك بروبوزي ان كروازمون خاص تعرف لانتيغي منه. بروبوزي ان كروازمون qui permet de déterminer la distance entre le gène responsable de la couleur du corps et le gène responsable de la forme des ailes. قال لك عطيني واحد الكروازمون اللي غيعطيني لا ديستونس ما بين شكون وشكون، ما بين لا فورم دي زيل هادي اي لا كولور دو كور. حنا الديستونس هادي ما عارفينهاش، هاد الديستونس هادي ما معروفاش، انكوني ما معروفاش. عطيني كروازمون من عندك انت باش يعطيني ديستونس. انا ملي كنقول ديستونس، ديستونس منين كنجيبها؟ كنجيبها من تي ار. ديستونس كنجيبها من تي ار، يعني خصني واحد الكروازمون اللي غيعطيني التي ار. شكون هو الكروازمون اللي كيعطيك التي ار؟ هو الباك كروس، يعني خاصك تعطيه باك كروس. انا انطلقت من واحد الكلي كيعطيك بحال اللغز وكتحاول تمشي حاجه بحاجه. مين قال لك عطيني كروازمون كيعطي ديستونس؟ الكروازمون اللي كيعطي ديستونس هو الباك كروس. غنمشي في الكيسيون 3 بي، 3 بي ولا 4 ولا تي نشوفو نتاكد. 3 بي، 3 بي وهادي 3 ا، دونك صافي هادي 3 ا. اذا شنو غادي نقولو؟ سو كروازمون، هذا التزاوج، سو كروازمون اي ان باك كروس. باك كروس، باك كروس صافي. اذا باك كروس غناخد هنا فيميل، ها هي، وهنا مال. شنو هو الباك كروس؟ هو ما بين ريسيسيف وما بين إبغيد. ريسيسيف و إبغيد. مزيان. كنعرفو واحد المعلومة، خاص ضروري يوقع الكروسينغ اوفر. علاش؟ حيت عندي تي ار، باش يكون عندي تي ار خاص يكون عندي الكروسينغ اوفر. عاد ملي كيوقع الكروسينغ اوفر كيوقع عند لي فيميل دو لا دروزوفيل، يعني هادي اللي غيوقع عندها الكروسينغ اوفر هي اللي خاصها تكون إبغيد. عقل على هاد القضية اللي بديت بحال هنا، بحال هنا. هنا الفيميل اللي خدينا من اف ان، علاش باش يوقع عندها الكروسينغ اوفر؟ غادي ناخد فيميل، انا باغي ندرس ما بين شكون وشكون، ما بين ال و ان، دونك هنا غيكون دومينون، هنا غيكون دومينون، وهنا غيكون ريسيسيف. مزيان. هادو هما لي بار، لي بار، وهادو لي فينوتيب. غنحط هنا لي فينوتيب. شنو غيكون؟ غران ال غران ان، بوتيت ال بوتيت ال. وهنا شنو غادي يكون؟ بوتيت ال بوتيت ال بوتيت ال بوتيت ال. هذا شحال من غاميت غيعطي؟ ان سول تيب دو غاميت سي بوتيت ال بوتيت ال 100%. وهنا شحال من غاميت غيكون؟ غيكونوا 4 غاميت، 4. غيكون غران ال غران ان، بوتيت ال بوتيت ال، غران ال بوتيت ال،
بوتيت ال غراند ان. صافي. اذا شنو غيكون هنا؟ هذا غيكون تي بي، هذا تي بي، وهذا تي ار جديد، وهذا تي ار. دونك صافي هادو هما لي غاميت، وهذا هو البورسونتاج. ما غنقدرش نعرف هاد لي نومبر، قالكو غير بروبوزي كروازمون. دونك هو هذا وغيكون سهل الامتحان. اذا الامتحان شنو فيه؟ فيه غير هاد الكيسيون اللي زايد وهاد الكيسيون اللي زايد، وكان خاصك تركز معايا فيه مزيان. دونك لا يرضي عليك، لا هاد البارتي بانت لك بانها باقي فيها شي حاجه، غير وقف الفيديو وعاودها وراه غتبان لك. دونك هادشي اللي كاين. غنتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله باش نكملوا الخدمه ديالنا والبريباراسيون ديال ليكزامان ناسيونال. اذا هادشي اللي كاين، نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله، والسلام عليكم.